والأهل يدل على المسير، فسماء ذات أبراج وأرض ذات فجاج ألا تدل على اللطيف الخبير سبحانه. إذا تعرف بالآيات والمخلوقات، ومن آياته العظيمة الليل والنهار. هذا الليل أمر عجيب وغريب، فجأة يهجم على النهار، والنهار فجأة يهجم على الليل، يكبر الليل على النهار ويكبر النهار على الليل سبحانه وتعالى. تعلم أن له خالق، أن هذا من خالق واحد لا شك له. والشمس والقمر، الشمس والقمر هاتان الآيتان عظيمتان. الشمس هذه سبحان الله لو اقتربت جزء يسير من الأرض أحرقت كل ما خلق، ولو ابتعدت جزء يسير عن الأرض تجمد كل ما على الأرض سبحان الله. والقمر هذا جعله الله مناسب، أمر عظيم من مخلوقات السماوات السبع. بين كل سماء وسماء مسيرة 500 عام، وسمك كل سماء